يعني بس هيك بعد اذنك كاسة مي هون، نحن جيرانكم جداد والمي لنا هون مقطوعة بتعرف. تكرم عينك. السلامة ابني، اعطينا الصحن الحليب اللي جوا. يلا حليب. جارنا عطشان. ميت سلامة. انت هون سكنت تحت اي والله جديد؟ جديد. ميت سلامة. والله المي شغلتها شغلة مقطوعة. ميت سلامة. تفضل هذا حليب. صحة وهنا، صحة وهنا جار. ميت سلامة. كله كله اشربه كله، صحة صحة وهنا. اي والله يسلموا ايديك يا جار. ميت سلامة. لك يا زلمة هون الجيران عم بحكوا عليكم، قالوا انتم بخلاء، انتم ما بعرف ايش. لك يا زلمة مو قصة كريم وبخيل، بس هذا الحليب خيمن صار لنا اسبوعين ثلاثة شايفينه هون وشفنا فيه 4 5 بقايا، فبدنا نكبه، قلنا احسن ما نكبه انت جيت اعطيناك تشربه. ميت سلامة. لك لا يا جار هيك كبيت عملنا معك خير، كسرت نونية بعيد الصغير.